السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير واحسن حال ان شاء الله. هنعمل مع بعض بقى الفراخ المحشية والحمام المحشي. طبعا هنقول بقى مع بعض بقى المقادير بسرعة. معانا هنا بصل، ومعانا هنا كبد وقوانص، ومعانا هنا طبعا رز مغسول ومصفي كويس، طبعا على حسب بقى ايه انت بتحبي الرز كتير ولا قليل. عامة الحمامة بتاخد حبة رز صغيرين على كف ايدي. وهنا معانا بقى ورق لوري وملح وكركم ومكعب مرق وروزماري وفلفل اسمر. هنا بقى معانا ايه، حله فيها طبعا معلقتين زبده، يعني حبه كتار. وهننزل بقى فيهم اول حاجه بقى البصل بتاعنا. بقى البصل بتاعنا بقى كده في معلقه الزبده. الفراخ دي طبعا بيبقى طعمها جميل، والحمام الحشوه دي اساسا بتبقى جميله حتى لو ما حشيتيش بيها. الخلطه دي ممكن تقلي جنبها بطاطس وتاكلوها عادي، بتبقى برضو حلوه. طبعا هنا هنحمرها بقى ايه، تدبل حاجه بسيطه. طبعا ايه، انا حطيت الزيت على السمنه عشان الزيت بيدي للرز، بيختلفل الرز. هديله تشويحه بقى وارجع لكم تاني. تبلت شويه، هننزل بقى معانا بقى الكبد والقوانص. طبعا احنا بنحب القوانص اكتر من الكبد، بالذات في رز الخلطه ده. هنشوحهم كده تشويحه بسيطه. كده هنشوحهم. طبعا احنا بنشوحهم بقى هنضيف ايه، الملح والفلفل، وطبعا لو في قرفه طبعا بيبقى جميل. مكعب المرق طبعا حطيت ملح حبه صغيرين لان مكعب المرق عشان ما يخليهاش حادقه قوي. انا ساعات بعمله الرز ده بالزعفران، بيبقى برضو بيبقى جميل ولونه حلو برضو. نقلبها بقى كده حلو. تاخد تشويحه بسيطه كده وارجع لكم تاني. بصوا هنا بقى كده اتشوحت كويس. طبعا انا ما بسواهاش قوي عشان اتكمل سواها في الرز. هنسقط بقى الرز وارجع لكم تاني. طبعا بزود هنا بقى الميه. طبعا انا بسقيه عادي، وبعد كده يعني بشيل منه، بنقص منه بقى على قد الحشو واسيبه يكمل سواه. وانا هقلبه كده كويس. بصوا بقى هنا يا حبايب قلبي، طبعا هنسقف الحمام. نحط طبعا صباعنا كده من جوه ونعمله كده كده. طبعا انا ايه، هنا مفتوح فتحه صغيره كده كده. نحط صباعنا من هنا كده وبالراحه خالص. بصوا مفيش حاجه كده بقت. بصوا بقت معانا ايه، بصوا كده. طبعا ايه الحمامه التانية برضو هنعمل فيها كده. نحط صباعنا كده من ناحيه الورك، بندخل من الورك كده وايه، ونفتحها كده كده. طبعا بالراحه عشان خاطر ايه، الجلد ما يتقطعش مننا كده كده. بالراحه خالص. ممكن برضو نعمل من هنا كده، صباعنا من هنا كده كده. بصوا بصوا برضو. اكمل بقى وارجع لكم تاني. طبعا ايه الرز كان استوى. هنشيل بقى الحاجات دي طبعا، وهنشيل بقى هنا كده
معانا الرز نحطه هنا، نحطه هنا كده يبرد. الحمامة بصي هي مفتوحة فتحة صغيرة ازاي. طبعا بقى انا هحشي بالراحة، طبعا بحشي عشان بس الرز سخن. طبعا عشان بس انا ماسكة التليفون هحشي بقى وارجع لكم تاني. طبعا بقى انا حشيته هنا معانا وايه، بصوا حشيته كده كويس هنا. بصوا احنا طبعا هنقلب بقى الجناح كده كده، الجناح نقلبه كده الناحيه دي. طبعا ايه انا هحط الكبده دي هنحطها هنا كده، هقفل طبعا بيها الحمامه. وطبعا ايه هنحط برضو هنا كده، هقفلها وارجع لكم تاني. حطيت هنا الحمام في كيس عشان خاطر انا هعمله كده. احنا كده كده ما بنشربش الشوربه بتاعه الحمام، فانا هقفله بورق فويل وهسلقه بالورق الفويل بتاعه. وان شاء الله يعني هعمله وهوريكم هعمل فيه ايه. طبعا ايه انا هقفل بقى الباقي ده كله زي كده، وهحطه بقى على النار وهعمله وهرجع لكم تاني. هنا انا خلصته. وطبعا بقى انت ممكن تعملي كده وتحطيه في الفرن على طول يستوي، وممكن برضو تسلقيه. هو كده كده الورق الفويل ده للاكل ومن الغالي مش هيضر حاجه. وبعدين انا حاطه من جوه كيس، وانا ساعات بحط برضو بدل ما الكياس اللي جوه بلفه بورق استريتش. وطبعا انا هنا كده بقى هسقطه وايه وهنسويه وهرجع لكم تاني. بصوا بقى يا حبايب قلبي، هنا كان الحمام استوى معانا وهنشوفه بقى واحده واحده. طبعا انا حشيت برضو الفرخه وعنتها عشان كده كده ما كناش هناكل دلوقتي يعني. انا قلت بس اما اوريكم انا عملته ازاي. بصوا بقى هفكه بقى واحده واحده عشان كان طبعا سخن. هفكه بقى وارجع لكم تاني. بصوا بقى بعد ما فكيته ما شاء الله عليه، احمره بقى في زيت وسمنه. بصوا هنا بقى كان اتحمر معانا. واتمنى ان شاء الله الوصفه تكون عجبتكم، ولو ما اشتركش في القناه يشترك ويفعل زر الجرس عشان يوصله كل جديد مني. واتمنى تجربوا الوصفه دي. بصوا بقى انا حمرته هنا معاكم.